احنا الحمد لله متفائلين بهالدراري، وان شاء الله المرات الجاية عندهم باقيين صغار. تجربه جيدة كانت، الدراري هادو هم اللي جابوا لنا كاس افريقيا. هذه المرة مهم، الكره فيها ربح وخسارة، والحمد لله احنا ربحين في كل الميادين، مرة هكذاك ومرة هكذاك. ان شاء الله المرة الجاية ان شاء الله يكونوا بالمستوى اكثر واكثر. الله على وليدات ديالنا، ما شاء الله، لعبوا، داروا اللي في الجهد ديالهم، تبارك الله كانوا ممتازين، ولكن الحظ ما وفقهمش، ماشي مشكل، روح رياضيه، ما ربحناش، ان شاء الله المرة الجاية نربحوا، باقي كاس العرب، الحمد لله على كل حال. المهم حنا وليداتنا تبارك الله عليهم، ما شاء الله عليهم، داروا كاع اللي في الجهد ديالهم، وكانت مباراة قوية بزاف، الحمد لله. بقى فيا الحال بطبيعة الحال، لعبوا الدراري لعبوا مزيان، ولكن في اخر دقيقة كانت النتيجة اصابه، ولكن ما عندنا ما ندير. كان والله البرازيل كانوا ضعاف بزاف، ولكن اللعابه ما قدوا ما قدروا، ما تصدموا في الدقيقة الاخرى، تصدموا، ما عرفوش شنو طرا لهم.